اتضح الأمر. لت وعجن وفراغ في عقول وحقد دفين ونفوس الناس مليانة سكن. لت وعجن وفراغ في عقول وحقد دفين ونفوس الناس مليانة سكن. نظم في كلام وكلام في نظم، نظم في كلام وكلام في نظم. وصلتونا لهذا الحد وإلى ما لا يحمد. عقباه الشعب تعب من بعض الساس الغير مسؤولين في تجاهه. انفرط الأمن، انفرط الأمن واتدمرنا بهذه الحرب. الشعب تعب وده نتاج لحوار مفتوح ملغوم ما له حدود في الوضع الهش، يدخل في إطار وحسابات الفهم المغلوط لديمقراطية تحقق لنا مكاسبنا وما فيها الغش. والشي المذهل ومحيرنا، الشي المذهل ومحيرنا، شفتوا براكم كيف دول العالم في صراع محموم من أجل مواردنا. اتضح الأمر وضوح الشمس، اتضح الأمر وضوح الشمس. بوارد جات من أقصى الغرب وأقصى الشرق عشان ما تجلي رعاياهم، ونحن غياب وما قادرين نفهم إنه بلدنا عظيمة وعجباهم وفيها كنوز عارفينها هم ونحن عدم. مش ممكن يكون في كلام طوال بدون معنى، مش ممكن يكون في كلام طوال بدون معنى. أرهقتوا نفوسكم واستنزفتوا الوطن اللي كان مستنيكم ونسيتوا الكان من واجبكم. ولأني بحب هذا الوطن المكلوم أرجوكم بس أرجعوا ليه وخطوه في قدامكم، وأرجوكم أوقفوا هذه الحرب. الشعب تعب، أرجوكم أوقفوا هذه الحرب. الشعب تعب، أرجوكم أوقفوا هذه الحرب. الشعب تعب. أباركي.